بسم الله الرحمن الرحيم. طلابي طالباتي، اليوم ما راح نبدي بعبارة محاضرتنا مال اليوم، راح نبدي محاضرتنا بفنجان قهوة راح نسوي سوا وبعدين ننتقل للشرح. وهواي رسائل جتني عبالك شيف مال مطاعم انه شلون تسوي القهوه. ترى القهوة مو فد شيء يعني صعب، بالعكس يعني فد شيء طبيعي جدا وسهله، بس المشكلة انه ما يصير بها وجه، وهواي يسوون قهوة ما يصير بها وجه صراحة. يعني من ضمن الاشياء المهمة اللي بالقهوة لازم مي بارد، يعني مو تيجي تخليها بمي فاير، ماكو فد شيء اسمه مي فاير بالقهوه. فقلنا مي بارد يعني حتى يعني يكون بها وجه، وما تخليها على نار عالية بحيث راسا تفور، لا. كمية قهوه، طبعا انا اللي استخدم بني العميد، مرات يجيبوا لي من الاردن، موجود باسواقنا بن العميد موجود ترى، يعني اخذوه بالهيل تاخذوه عادي. هذا يعني الفنجان تقريبا يراد له اثنين.